الموقع ده هيبهرك جدا ومش هتصدق انه مجاني. اهلا بيك في فيديو جديد يا عزيزي المشاهد. النهارده جايب لك موقع خرافي جدا مجاني ولكن مش بالكامل، يعني في فيديوهات بالفلوس ولكن معظمها مجانية. طبعا هتقدر من خلال الموقع ده تجيب كل الحاجات اللي انت شايفها قدامك، زي مثلا فيديوهات تعبر عن الفيديو او الكلام اللي انت بتقوله عشان تحطها في الفيديو بتاعك عشان المشاهد ما يملش. هنا تاني حاجة الموسيقى، ولكن ما انصحكش ان انت تستخدم الموسيقى. وتالت حاجة هنا المؤثرات الصوتية، طبعا في 3000. هنا الفيديو تمبلتس في 851. غير كده في برضو ايكون، يعني صور تقدر ان انت تستخدمها طبعا بصيغة SVG. الصيغة دي مهما كبرت في الصورة مش هتبكسل او حتى صغرت فيها. تمام، نيجي بقى لأول حاجة وهي الفيديوهات. لو جينا دخلنا عليها كده هنلاقي فيديوهات كتير جدا. طبعا دي آخر فيديوهات حاططها الموقع، وهنا الموقع مقسم لي كده الفيديوهات لحاجات كتير جدا. أنا طبعا هترجم الصفحة عشان نفهم كل حاجة بالتفصيل. لو أنت بتشتغل من على الموبايل من على جوجل كروم، دوس على ال3 نقط وابدأ ترجم الصفحة. تمام، أنا هترجمها بالشكل ده اهو. انا كده ترجمت الصفحة زي ما انتم شايفين للغة العربية عشان نفهم كل حاجة. هنا تقدر تجيب اجدد حاجات حطها الموقع، اجدد فيديوهات. هنا خلفيات، هنا حاجات طبيعية مثلا زي بحر، مية، تلج، نار، اي حاجة انت عايزها. طبعا انا هجيب مثلا خلفيات اهو. زي ما انتم شايفين جايب لي فيديوهات كتير جدا. انا هختار مثلا الفيديو ده عشان أبدأ أحمله. هبدأ إن أنا أدوس على الكلمة دي اللي هي داونلود فري HD. هبدأ إن أنا أدوس عليها. طبعا لو أنت عايز تحمل الفيديو بجودة عالية هتدوس فول HD. تمام، وهتعمل له داونلود أهو. هتبدأ إن أنت تدوس بدء التحميل. طبعا من على الموبايل هيتحمل معاك عادي جدا. ده كده بالنسبة للفيديوهات. زي ما قلت لكم عامل لكم أقسام، حاجات يعني أقسام كتيرة جدا لأي حاجة انتوا عايزينها خاصة بالفيديوهات يعني. دي كده الفيديوهات. تاني حاجة بقى وهي الموسيقى. زي ما قلت لكم ما انصحكمش خالص ان انتوا تستخدموا الموسيقى، ولكن اهو في كتير. تمام، بدل الموسيقى استبدلوها بالمؤثرات الصوتية، وهي تالت حاجة. المؤثرات الصوتية كويسة جدا وهتخلي المشاهد يعني يقعد فترة أطول في الفيديو. يعني مثلا زي المؤثر ده مثلا. تمام، في حاجات كتيرة جدا تقدر ان انت تستخدمها، مؤثرات كتيرة. طيب هتحملها ازاي؟ هتدوس على علامة التنزيل كده، العلامة السوداء دي، وهتبدأ ان انت تحملها عادي جدا. هتدوس بدء التحميل. طيب كده عرفنا ازاي نحمل المؤثرات الصوتية. وفي نفس الكلام برضو بيقسم لك المؤثرات الصوتية لحاجات كتير جدا. عشان تفهم ايه اللي مكتوب ده هتترجم الصفحة اللي انت فيها بالشكل ده كده اهو. هتبدأ ان انت تعمل ترجمة للصفحة وهتفهم كل حاجة اهو. طبعا ده كده بالنسبة للمؤثرات الصوتية. هنجيب قوالب الفيديو اللي هي فيديو تمبلت. هنا لو انت مثلا بتستخدم برنامج البريمير او الافتر افكت وغيره من برامج المونتاج، هتقدر تستخدم الحاجات اللي هو جايبها لك دي، القوالب دي يعني. هنا بقى الايكون، لو جيت دوست كده جنب علامة او جنب كلمة السيرش اهو، هتلاقي الايقونات او بالانجليزي الايكونز. تمام، هتبدأ ان انت تدوس عليها كده وتبدأ تبحث عن أي حاجة أو أي صورة أنت عايزها بس بالإنجليزي. طيب هتعمل إيه؟ هتدخل على المترجم بالشكل ده. هتبدأ إن أنت تكتب أي حاجة أنت عايزها بالعربي. مثلا هكتب طعام، هيبدأ إن هو يحولها لك بالإنجليزي. هتعمل لها نسخ وتبدأ إن أنت يعني تعمل لها لصق في الموقع. هندوس بحث زي ما انتم شايفين كده جاب لنا صور كتير جدا بصيغة SVG اهي. نقدر نحمل اي صورة، وطبعا الصور زي ما قلت لكم مهما كبرت الصورة مش هتبكسل او صغرتها اهو. فيديو صور كتير جدا يعني نقدر ان احنا نستخدمها. لو عجبتنا اي صورة فيهم هنبدأ ان احنا ندوس عليها. تمام، بالشكل ده، وهندوس على داونلود. كده الصورة هتبدأ تتحمل معانا اهي. الصورة اتحملت كده، وطبعا في صور كتير جدا نقدر ان احنا نجيبها.
طبعا يعني هو ده الموقع نقدر نجيب منه حاجات كتير جدا، ومجمع لك كل الحاجات اللي انت هتستخدمها في فيديوهاتك. موقع كويس جدا. بس كده هو ده الفيديو بتاع النهارده. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يصلكم كل جديد. والسلام عليكم.